شكرا نور. كلما صحت علي مولاي فاحضني، حضنك الدافئ لي يرسم في وجهي ابتسام الامل اذا انا اقوى. كلما صحت علي دعة من قلب مؤمن سوف اودي علي سيدي. هاي شلون، هاي ايش بيكم كله زعلان؟ okay. انت زعلان مني، منك سئلان عني. يعني هاي صار يومين انتم هيجي، انتم هيجي. بعدك رح اموت، معقول تروح وتغيب تترك لي قلبي غريب، جروحي ما بتطيب اذا كنت بعيد. راح ابوي يجيب الدولمه، راح اجيب دولمه. اذا انا اقول بالاردن سوي هيجي والله. ايمن حسين كنت وياه بداع المتعة، ماكو وياه يابا ايش بيك على البداية. هو طلعت برا لازم بالضغوط اليمين سوي هيجي، سوي record. واحد يوم راح يجي انتم يقول ايه بابو لا تكذب علينا ان شاء الله. شوف هيجي بالدولمه، انتم بالمنسف ما اعرف شنو بالدولمه، احنا بالدولمه بالكوبا العراق. جيب الدولمه، جيب الدولمه ايش بيكم؟ ويا دولمه راح اجي ويا ابوي هيجي. يلا بابا اشيل، يلا يلا. لا مو هاي، مو هاي، ايه هاي. هلا هلا. بابا ليش ما ترد علي؟ والله ما شفته sorry. بابا اسمع اغاني. يلا كل كل كل. قصة عن بطلي أسمعها وهمومي تنجلي حتى بأحلامي. قالت لي يا أمي لا تترك علي، ثم اليوم صرت. هلا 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 بيك هلا بيك. كان أبي يحكي، كان أبي يحكي. اسمع ارجع شوي. من يعرف؟ هاي شنو هاي؟ انا اسمها هاي رديتشي والله. شوف. يعني صدقني هاي احسن من هاي نرجس ما اعرف شنو. هاي احسن، مو لازم همام. احبك همام والله، احبك همام. هو يقول همام. لا همام همام همام. okay احبك همام تارا. حبيبتي من بغداد، حبيبتي من بغداد، بغداد. والنجف ترى ازعل، نجف والله sorry I forget it، انا نسيت. حبيبتي من بغداد، حبيبتي من بغداد، حبيبتي من تكريت. انا كربلاء تسأل. okay كربلاء كربلاء. تكريت تكريت. بصرة والله بصرة. والله شنو؟ حبيبتي اخذت عراقية، اكيد عراقية. من الارضين. على كركوك، ديانا، نجف. هاي وين هاي؟ عن سماوة. ناصرية. هاي وين عمارة؟ ديوانية. كربلاء. اذا انا باكر قولت والله اسوي شيء ثلاث مرات. واقول ما يرودي ما يرودي، اكيد ما يرودي. هسه راح يجي يمكن 10 ساعة عراقي. يمشي بنا الكربلاء. اغاني ملك؟ على باب المدينة سير لقينا. والله كفو. ديانا. نجف. هاي وين هاي؟ هاي سماوة. ناصرية. هاي وين عمارة؟ ديوانية. كربلاء. ليش فيك شيلو؟ يلا شيلو شيلو. بالجنوب. انبار. انبار لو انبار. كل محافظة عراقية. انا فكرة مو بيدي. يما. انبار انبار انبار. okay. قلبي طالع. لا لا لا. ايوه. سعودي. انت سعودي؟ لا بنغالي. احبك والله. عندنا احترام بالمغرب. حبتك القرادة. ايراني؟ اقول حبتك القرادة. هسه انت مو تقول لي انت بنغلادي؟ من وين بنغلاديش؟ شوف بنغلادي ما في بنغلادي، كلام بنغالي. الله يقلع بليسك خليتني اكلج. ما في بنغلادي، بنغالي. بنغالي okay. ايوه okay عمو. كم عمرك عمو؟ انت عمري. شلون عمري؟ كم عمرك؟ لا انا ما تقول عمري، كم عمرك؟ انت عمري. شلون انا عمرك يا ابي؟ عيب. ليه؟ قصدك انا كم عمري؟ ايوه. 18. انت يا عمو؟ 25؟ عمو؟ اخوي. ايه. كم تتوقع؟ 24 5. لا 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 اوقف صراحة. 30. صح والله؟ يا ابي اني ترى اني شاطر والله، انا شاطر من عيونك شاطر. شكرا. انت من يعني كل دمك شاطر انت. هسه انا بعرف كم هاي، بس عندك صديقي يمك؟ صديقك؟ بس خليه يشوف انا يقول كم عمره. انا نفس اللي افتح يا سمسم، تعرف سمسم؟ نفسي هيك سبحان الله. وينك رودي؟ والله ما اعرف وين. يلا 12 guys، يلا يلا يلا. شكرا هيلين، شكرا. دست خوش هيلين جان. العاب. تعال. Bye. عجوز البيت سكرانة فوط البيت. شلون صارت؟ اريد احكي على دويس. تعال اخوك. يلا guys، كل follow رودي، كل follow رودي على مود 12، يلا.